سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما تشاهدوا هاد la vidéo تاع نهار اليوم، soupe de poisson اللي هو حساء السمك، بنة روعة، تقدروا ديروها حتى في رمضان. تبعوا معايا المقادير باش تنجحوا فيها. الزعتر البنات، سنة تاع توم، الرند، الكرافس، زوج حبات بصل، زروديه، زوج حبات طوماطيش، حبه بطاطا، توابل ما فيها والو، الملح، فلفل كحل، سكنجبير، مغرفه طوماطيش مصبره. الحوت درت انا هدايا البنات، درت chérie crevettes. درت هاد الحوته، يعني هاد الحوته شوفوا البنات اللي كنت درتها معكم déjà، تتباع هكذا بالميزان، filet de sole هدايا يعيطولو، وزوج ريسان تاع الحوت كانوا عندي باش نطيب بهم المرق اللي حنسقي به la soupe. البنات شوفوا، تبعوا معايا. نحكم كاسرونه، ندير فيها الماء، ندير فيها زوج الريسان هذوك تاع الحوت. ندير يا البنات وريقه تاع الرند، سنينه تاع توم، هاي ليك، ونخلي المرق تاعي هدايا يغلي باش نمرق به، باش يجي la soupe تاعي بنينه. وراح جبت طنجره هكذايا، حطيت فيها شوية، دوك نحط فيها شوية زيت. شوفوا، نحط فيها بصله، اللي عندها بصل خضر دير بصله خضراء، انا ما عنديش، درت زوج بصل خضر وجات بنينه. هاي لك. خليته يتقلى شوية، جبت الخضرة تاعي، بطاطا، واللي عندها حبه بسباس دير البسباس، تجي تاني روعه. les restaurants يديروا فيها حبه بسباس البنات، انا ما عنديش. وبديت حطيت هكذا الخضرة تاعي في الطنجره باش تزيد تقلى مع هذيك زوج حبات بصل هكذا. ماني نقلي فيها، مازال ما درتش les épices حتى بديت نقلي فيها bien. جبت هذيك الزعتره عشان نحب ريحه الزعتره يا البنات، وجبت الكرافس، درت هذوك الكرافس هكذا، وجبت هذيك les crevettes، درت les crevettes تاعي، وهذاك filet de sole هكذا درتو، حطيتو وخليتو تاني يزيد يتقلى معاهم. درت التوابل تاعي، الملح، الفلفل الكحل، السكنجبير، و مغرفه طوماطيش مصبره، وقليت كلش على خطره. هاي لك. قريب يدخل علينا سيدنا رمضان يا البنات، كثروا الدعاء، ونقول كل انسان يعني قادر ولا باس به وكامل يعاون الناس، parce que المعيشة غالية، كاين ناس ما عندهمش، كاين ارامل، كاين هجالات عندهم 3 دراري 4، كاين الصح ما عندهاش البنات. ان شاء الله واحد اللي يكون عنده قادر يساعد الناس، يعاون الناس، هاد الشيء كاع حسنات عند ربي يتكتبوا له. هذه يا البنات، ولا هذوك ال instagrameuses ولا ال youtubeuses اللي لاباس بيهم وكامل، نقولهم ساهموا في امور خيرية، يعني كيما هادو، ديروا قفة رمضان، عاونوا الناس اللي محتاجين، يعني ça fait grand plaisir هادية باش تعاونوا واحد بالك محتاج ولا وحده مسكينه محتاجه. ولا ان شاء الله الله يحلل القلوب، الله يكثر ان شاء الله الخير في بلادنا ان شاء الله. هذيك سنينه تاع توم درتها واني نمرق بالكاسرونه هكذا ديك تاع الماء. شوفوا درت صفايه البنات، bien sûr لازم ديروا صفايه بهذه الطريقة لاني نديرها لكم. درت هذيك وريقه الرند، زيد كمل طيب معاها، ومن بعد كي طيب نحيها هذاك الرند والزعتره ونرحي كلش على خطره. وهنا رحت ندير بوراك. شوفوا كنت شريت هنا الكريفات، هذه كريفات البنات برك انا شريتهم frais. هايليك انا نعطيك الوصفة حبيبتي. Bon، شهيتكم في الجنه. حاجة الاولى، parce que ماشي كاع الناس تقدر تشريها ولا ما تشريهاش. تقدري تشريها لو كان حفنة هكذا ب 30,000 وديري ست حبات بوراك ولا سبعة لوليداتك، تحطيهم في الطابله. يعني كما يقولوا، اللي عنده كل يوم عيدو، واللي ما عندوش ربي يرزقه ان شاء الله، parce que صح المعيشة غلات وكلش غالي، وهذه حقيقه، يعني وين تحطي يدك النار تشعل. هذه هي، انا نمد لكم الوصفه، وان شاء الله كامل المتابعات تاعي يجربوها. هاي لك سنينه تاع توم نسكرفجوها هكذا من الفوق. ها هيك و même temps راهي تتقلى في المقيله تاعي. الله الله، شوية تاع الملح، شوية تاع فلفل الكحل هكذا، نخلطو كلش في المقيله تاعنا. غدوه البنات نوريكم واحد السليله شريتها درت فيها البيض تهبل، درتها فوق potager. غدوه نوريكم يعني كوزينتي كيفاش هكذا نظمت فيها عفايس جدد درتهم وكامل لشهر رمضان، هكذا بحله بسيطة كامل درت عفايس جدد هكذا. غدوه ان شاء الله نوريها لكم، ندير لكم فيديو نوريها لكم ان شاء الله يا ربي. هاي ليك هذاك القشور تاع الكروفيت وكامل كيكون كاين ولا نشوفو نرفدو bien sûr. شوفوا la soupe تاعي كان طابت، طفيت عليها باش نرحيها ورحت ندير la béchamel. قلت نديرها في المقله فوق les crevettes directement بلا ما نديرها في كاسرونه وبعد نزيد نرمي فوقها الكروفيت. قلت هيا حجه وفجر، حجه وفرجه. هيا زوج بغار الفرينة، كاس حليب، ونخلطو كلش à la fois وهي طابت. خلوها تعقد لكم شوية، نطفوها عليها ومن بعد نخلوها تبرد شوية البنات، parce que باش ما البوراك تاعنا يعني ما تجيش تقطع لناش الورقة تاع الديول. ومن بعد زوج حبات Vache qui rit هكذا من الفوق، وصلاة النبي عليه الصلاة والسلام. وجبت الديول تاعي، نشيت هاد الكاريين هادو يجوا بيهم les cigares يهبلوا، يعني درت بيهم les cigares خطره يجوا على حبه، حتى البوراك هكذا طويل يجي بنين بيهم ويجي متحوف. هاي ليك وبديت ندير في البوراك تاعي هكذا، نغلقوه كيما العادة والعوايد. شوفوا يلا لا عروسه جديدة غتولي حنت يديها. هذا هو الشهر تاعك باقي الاولاني تاع رمضان. هيا حمري وجهك الله الله، وحطي طابلتك الله الله. شوفوا البنات حبيبات على البوراك تاعنا. لويتو هكذا كامل البوراك البنات. شوفوا وجبت مقيله هكذا باش نقليه، بديت نقلي فيه. جبت la soupe تاعي باش نرحيها. شوفوا جبت le bras وبديت نرحي فيها. شوفوا la soupe في les restos كامل هما كيرحوها يعاودوا يصفوها. Donc انا في الدار كي عاودت وسمو كامل شوفوا جات bien، ما فيها والو ني قشور ني والو، parce que انا اصلا كي مرقتها درت الصفايه باش مرقت. شفتوني كي درت الصفايه باش مرقت، صافي كون ما درتش الصفايه وباش مرقت نصفيها انا، c'est pour ça على بها ما حبيتش نصفيها. شوفوا البنات بعد ما طابت la soupe جات ريحتها تشهي، والله غير ريحتها جات تهبل وتشهي. كنت حكمت هكذا شي خبز قطعته، قلت ولا غير نجيب لي ال resto نجيبها لداري، مخيتي هاي لك. ودرتها جات بنينه جات روعه، وهذاك الخبز ياكلوا به هكذاك في les restos. ودرت هكذا حكمت les crevettes تاعي شبحت بهم les crevettes هكذا هاي لك. جا هايل تاني. دوك نقسم لكم حبه كروفات، حبه بوراك الكروفات، تشوفوا هكا، تشوفوا قلبها كاش جا. شوفوا les crevettes، la béchamel، لا غير جا بنين روعه. ان شاء الله تجربوه، تبعتوا لي في الانستا تقولوا لي واش رايكم. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. ما تنساوش تدعوا لي دعوه الخير يا البنات في هذا الشهر الفضيل، ربي يفتح عليا وعليكم ان شاء الله. ربي جميع واحد متمني حاجة في قلبه الله يعطيها له ان شاء الله، يجيبها له، يحققها له ان شاء الله. ربي حنين كريم. دعولي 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 معاكم يا رب العالمين. وما تنساوش البنات كثروا لي les j'aime، ديروا les j'aime، جميع واحد يدخل الفيديو تاعي دير les j'aime، يا خسارة فيا j'aime، جمجموا لي البنات و partagez les vidéos تاوعي باش تعم الفائدة على الجميع. شهيتكم في الجنة، وشكرا حبيباتي لكل المشتركات تاعي اللي نحبكم ونموت عليكم.